البارئ هو الذي أوجده على صفة معلومة تتناسب مع خلقه. هذا هو الفرق بين الخالق والبارئ. وقال بعض أهل العلم إن البارئ إذا كان من برئ فعل لازم، فمعناه أن الله سبحانه وتعالى هو البريء من كل عيب والسالم من كل نقص، الذي له كل كمال ثابت لذاته المقدسة سبحانه وتعالى. وأما إذا كان من الفعل المتعدي فهو يدل على الخلق، وهذا الذي ينبغي أن نفهمه. إذن الخلاصة أن البارئ سبحانه وتعالى هو الذي فصل الخلق وميزهم، وهو الذي أوجدهم على الصفة التي تتناسب مع المهمة التي خلقهم الله سبحانه وتعالى لها. ولذلك إذا تأملنا في هذا الكون وجدنا كل شيء خلقه الله سبحانه وتعالى يتناسب مع المهمة التي خلق لها. فتأمل مثلا حال الإنسان، ترى الله سبحانه وتعالى هيأه لهذه المهمة التي خلقها له، وهي العبودية. قال الله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فزوده سبحانه وتعالى بالفطرة السليمة. قال الله سبحانه: فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وكذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من مولود يولد إلا يولد على الفطرة، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. فالفطرة هذه قد خلقه الله سبحانه وتعالى وفطر الناس عليها. لماذا؟ لتكون أهلا لهم ولتكون عونا لهم على المهمة التي خلقه الله سبحانه وتعالى لها. وقال الله سبحانه وتعالى: وقد بين كذلك أنه جعل للإنسان وسائل الإدراك التي بها يتصل بالله سبحانه وتعالى، والتي بها يصل إلى مرضاة خالقه. قال تعالى: والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة، كل ذلك ليكون عبدا لله سبحانه وتعالى. ليس ذلك فحسب، بل إن الله سبحانه وتعالى زوده بالبيان والقدرة على التعبير وإخراج الحروف من مخارجها الصحيحة. كذا جعل الله سبحانه وتعالى لهذا الإنسان جهازا يمكنه من النطق والبيان والتعبير، وتلك نعمة والله. أيما نعمة! نعم، إن الله سبحانه وتعالى جعل الإنسان مؤهلا للنطق من أول لحظة خلق فيها. دعك ممن يحدثون في هذه القضية أو يخمنون ويخرجون بخيالاتهم عن الواقع الذي قدره الله سبحانه وتعالى. إن تلك قضية غيبية لا ينبغي لنا فيها أن نتخلى عن الأدلة اليقينية التي ذكرها الله سبحانه وتعالى في كتابه أو ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم، إذ هذا غيب ولا اطلاع لنا عليه إلا بالوحي. في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لما خلق الله آدم ونفخ فيه الروح عطس آدم فقال: الحمد لله. فقال له ربه: يرحمك الله يا آدم. ثم قال ربه له: اذهب إلى أولئك النفر، إلى نفر من الملائكة جلوس. قال: اذهب إلى أولئك النفر من الملائكة فسلم عليهم وانظر ماذا يجيبونك، فإنها تحيتك وتحية بنيك من بعدك. فقال: السلام عليكم. فقالوا: وعليكم السلام ورحمة الله. فزادوه ورحمة الله. فتأمل هذه المؤهلات كلها جعلها الله سبحانه وتعالى للإنسان ليتناسب مع المهمة والغاية التي خلقه الله سبحانه وتعالى لها، والتي أخبر سبحانه وتعالى أنه سيجعله عابدا له من أول لحظة وجد فيها، بل قبل أن يوجد. قال الله سبحانه وتعالى: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. قال إني أعلم ما لا تعلمون، ما خلق لذلك، وإنما خلق ليكون عابدا لله سبحانه وتعالى، وليكون خليفة يخلف جيلا آخر في العبادة، كما قال الله سبحانه وتعالى: وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. وقال الله سبحانه وتعالى: هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا
ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارة. من هنا نعلم لماذا خلق الله الإنسان، ومن هنا أيضا ندرك ما هي الغاية التي خلق لأجلها، وكيف هيأه الله سبحانه وتعالى لهذه الغاية بكل ما وهبه من فطرة سليمة وعقل حكيم ولسان فصيح وبصر يبصر به وأذن يسمع بها. تأمل أن هذه الحواس جعلها الله سبحانه وتعالى للإنسان لتكون عونا له على العبادة. ولذلك أخبر الله سبحانه وتعالى أن الله جعل الإنسان بما كلفه في أحسن تقويم، والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم ردناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. ونقف مع قوله تعالى لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، ونتساءل كما يتساءل بعض الناس ويقولون لكننا نرى أن بعض البشر ولدوا وقد حرم بعضهم من يد أو من ساق أو من عين أو من سمع أو من كلام. ألا يتناقض هذا مع ما ذكرناه الآن من جعل الله سبحانه وتعالى الإنسان مهيئا لهذه المهمة التي وكل بها؟ والجواب لا، ليس كذلك. لماذا إذن كان بعض الناس محرومين من هذه النعم؟ لماذا إذن؟ لابد أن نبين ابتداء أن الله سبحانه وتعالى حكيم عليم، وأنه سبحانه وتعالى لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. فإذا فهمنا هذه الآية مع ما فهمناه من اسم الله العليم الحكيم أدركنا أن هناك حكمة وراء ما يفعله الله سبحانه وتعالى ببعض خلقه، وأنه لا بد وأن هناك علة علمها من علمها وجهلها من جهلها. وينبغي على المؤمن أن يسلم لله العليم الحكيم، وأن يعلم أن الله سبحانه وتعالى يفعل ما يشاء وأنه على كل شيء قدير. ولعل من الحكم التي نستنبطها من ذلك أن الله سبحانه وتعالى أراد أن يعلم الخلق قضية الابتلاء، فابتلى الله سبحانه وتعالى بعض الناس بحرمانهم بعض النعم ليبتليهم باستخراج عبودية الصبر، كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن الله سبحانه وتعالى قال: ما لعبدي المؤمن إذا أخذت حبيبتيه فصبر جزاء له عندي إلا الجنة. هذا الذي يأخذ الله عينيه أو يحرمه الله من عينيه فيصبر على ذلك ليس له جزاء عند الله سبحانه وتعالى بسبب صبره إلا الجنة. فهنيئا لمن ابتلي فصبر. نعم، إن الله سبحانه وتعالى يبتلي هذا الذي حرم من بعض النعم، هذا الذي حرم بعض النعم ليبتليه ليستخرج منه عبودية الصبر. وأما المعافى فإذا نظر إلى هذا الذي ابتلي بالعمى أو ابتلي بالخرس أو ابتلي بأن فقد حاسة السمع أو ابتلي بأن فقد قدما أو يدا أو نحو ذلك، فإذا رأى هذا المبتلى حمد الله على العافية، كما علمنا النبي صلى الله عليه وسلم: الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. ولنعلم أنه قد يكون المبتلى أفضل بكثير من هذا الذي عوفي. فمن من الناس الآن مثل عبد الله بن أم مكتوم رضي الله تعالى عنه، هذا الصحابي الجليل الذي أبى مع ما ابتلي به من العمى أن يستسلم لهذه العاهة أو لهذا الابتلاء، وأراد أن يجاهد في سبيل الله، وأخذ لواء المسلمين في القادسية وأراد أن يقاتل في سبيل الله مع المجاهدين، مع أن الله رفع عنه الحرج ورفع عنه اللائمة. ليس على الأعمى حرج ولا على المريض حرج، ومع ذلك يريد أن يقاتل في سبيل الله. وكما نرى في واقعنا فإن كثيرا من هؤلاء الذين ابتلاهم الله سبحانه وتعالى بحرمانهم بعض النعم تراهم يحفظون كتاب الله أو يتفوقون في العلوم والفنون، وهذا واضح ليس عند المسلمين فحسب وإنما عند غيرهم كذلك. فإذا استغل المؤمن الصابر هذا البلاء في مرضاة الله سبحانه وتعالى وإظهار الصبر له والاستعانة بالله سبحانه وتعالى على ما يريد وعلى ما يحبه ويرضاه،
كان ذلك خيرا له ولا شك. ثم اعلم كذلك أن الله سبحانه وتعالى لا يبتلي عبدا بفقد نعمة من النعم إلا وقد عوضه ما يماثلها أو يزيد عليها في الدنيا قبل الآخرة. ولذا نرى هؤلاء الذين حرموا نعمة البصر نراهم والفضل لله سبحانه وتعالى أصحاب ذاكرة قوية وأصحاب ذهن حافظ وحاضر بفضل الله سبحانه وتعالى. وهكذا ندرك حكمة من حكم الله في تفاوت الخلق على هذا النحو، ليبتلي هذا الذي حرم النعمة بالصبر وليبتلي المعافى بالشكر. ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وإن من الحكم كذلك ولعل من الحكم كذلك